نكملوا لا ريبونس على هاد الدوزيام كيسيون. حنا راه باقي ما ساليناش، حنا دابا يلاه لقينا لي فلو فينانسيير مي باقي ما حسبناش لي كريتير، باقي ما لقيناش الكريتير، باقي ما عرفناش واش بروجي رونطابل او لا. دونك نديرو لي كريتير دو شوا دانفستيسمون. هنا طالبين مني لافان، نديرو لافان هي لا فالور اكطويل نت ايغال cumul des flux nets actualisés moins l'investissement initial. هذه هي لا ريلاسيون ديالها، وقلت لكم الشرح ديالها في كما قلت لكم في فيديو اللي قبل. هي لا ريشيس كريي بار لونتربريز. الا كان بوزيتيف لو بروجي رونطابل ولا كان نيجاتيف بروجي ني با رونطابل. كاع هاد لي زانتربريطاسيون اللي قلت لكم في الفيديو اللي قبل. حنا نطبقوا دابا قاعده قالوا لنا هي كومي دي فلو نيت اكطواليزي. نمشيو نجبدوا هاد الكومي دي فلو نيت اكطواليزي اللي هما هادو. ديجا انا حسبت كومي دي فلو نيت اكطواليزي هو 14877. غنجي غادي نحط 14877 ناقص الانفستيسمون انيسيال. نمشي نقلب على شكون هو الانفستيسمون انيسيال. هاد 5480 هي الانفستيسمون انيسيال، هي ايغال الانفستيسمون انيسيال ديالنا. هي حيتاش في الديبي ديال 2016 انا كنت شريت واحد لي زيكيبمون، يعني هو هاد لي زيكيبمون كانوا هما اول ايكيبمون انا شريته، اول انفستيسمون درت. شنو كيعني الانفستيسمون انيسيال؟ هو داك الاستثمار اللي درت في الاول انيسيال الاولاني. شنو درت انايا؟ شنو شريت انا في الاول؟ شنو هما لي زيكيبمون اللي شريت في الاول؟ هما ديال الديبي ديال لاني 2016. يعني شكون هما اللي شريت في الديبي ديال لاني 2016؟ شريت لي زيكيبمون 3980 واحتاجيت واحد البوزوان فوندومون ديال 2500 اللي التوتال ديالو 5480. دونك هاد 5480 هو داك الاستثمار اللي استثمرت في الديبي ديال داك البروجي ديالي. هذه هي الانفستيسمون انيسيال. دونك غادي نرجع نحط في القاعده ديال لافان هاد الانفستيسمون انيسيال 5480. غادي نجي غادي نحط 5480. هذه كما قلت لكم كومون دي فلو نيت اكطواليزي ناقص الانفستيسمون انيسيال كتساوي 9397. خرج لنا بوزيتيف دونك لو بروجي رونطابل. نمشيو شنو طالبين لنا اخر؟ طالبين لنا لي بي. نحسبوا لي بي هو واحد، هذه هي لا ريلاسيون ديالو، واحد زائد لا فونت سور اي زيرو. ولا ديفينيسيون ديالو هي لا ريشيس كريي بار ان درهم انفيستي. نطبقوا القاعده الى ايغال 1 بلس لا فان لا فالور كتكتبوا بها هنا لا فالور اكطويل نت. شنو هي لا فالور اكطويل نت؟ انا ديجا حسبتها هي 9397. دونك نحطها واحد زائد 9397 وهاد لا فان 9397 نقسمها على اي زيرو. اي زيرو كما قلت لكم هو 5480. هي اي زيرو 5480 كتساوي 2.72. دونك كتجي تكتب ليهم هاد لانتربريطاسيون هادي. sur chaque 1 dirham investi la société a réalisé un profit de 1,72. يعني sur حيت هنايا هاد لي بي كما قلت لكم لا ديفينيسيون ديالو هي la richesse créée par 1 dirham investi. دونك نتا كتقول ليهم sur chaque 1 dirham investi هذيك لا سوسيتي كترياليزي لي واحد البروفي اللي هو ايغال 1.72. من جبت هاد 1.72 راه درت هاد 2.72 ونقص منها هاد 1 درهم وعطاتني 1.72 وصافي. كنكتبوا لهم هاد لانتربريطاسيون. ديما كنشدو هاد 2.72 كنقسمو منها واحد تعطيني داك المونطون وكنكتبوا لهم sur chaque 1 dirham investi la société a réalisé داك البروفي القدر ديالو كدا وكدا. غنكتبها لكم هنايا باش تبقاو عارفين ولا ناقص واحد من بعد
غنمشيو دابا للشرح ديال DRCI. طالب مني في ليكزارسيس DRCI du projet d'investissement. DRCI c'est-à-dire هو الديلي de récupération du capital investi. شنو هو الديلي de récupération du capital investi؟ هو هذاك لو ديلي اللي كتريكوبيري فيه داك الانفستيسمون انيسيال اللي حطيتيه في الاول باش تستثمر داك البروجي ديالك. انا بغيت نستثمر واحد البروجي، تيخصني حطيت واحد الفلوس، يعني خاصني واحد تفوت مثلا واحد عام ولا عامين، ضروري خاصني نرجع فيها نريكوبيري فيها هذاك الانفستيسمون انيسيال اللي درت في الاول. انا دابا مطلوب مني نعرف شحال من عام خاصني باش نرجع دوك الفلوس اللي حطيت في الاول، وداك الفلوس اللي حطيت في الاول راه هو 5480. هذه هي كما قلت لكم الي ايغال à l'investissement initial. هما هذوك الفلوس اللي خسرت في الديبي ديال البروجي ديالي. انا باغي هاد الوقت تايمين ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال لانفستيسمون انيسيال اللي درت في الاول، باغي نعرف شحال ديال الوقت استغرقت باش نرجع الفلوس اللي حطيت في البدايه ديال البروجي. الفلوس اللي حطيت في البدايه ديال البروجي 5480. هكا كنحسبوا الديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال. كنشوف لي زاني اللي محصور فيها هاد الانفستيسمون انيسيال ديالي، هاد 5480. كنشوف هاد 5480 كنمشي للطابلو ديال لي فلو فينانسيير اللي درت، وكنشوف الكومول دي فلو فينانسيير فين محصوره ليا 5480. يعني تنرجع لهنايا الطابلو ديال الكومول دي فلو نيت اكطواليزي، تنمشي لهاد الكومول هذا وتنشوف هاد الارقام هادو فين محصوره ليا هاد الانفستيسمون انيسيال ديالي، هاد 5480. الا لاحظتوا معايا فين محصوره هنايا عندي 4524، وهذا في لاني 2017 وهذا 2018. عندي في 2017 4524 وبقى ليا شي بركه باش نوصل لهاد 5480. دونك هاد 5480 فين محصوره في 2017 ومحصوره ليا في 2018. يعني 2017 شحال من عام؟ عندي 2016 هي العام الاول ديبي وفان ها عام 2016، وهذا العام الثاني. يعني في العام الثاني كان عندي كومول دو فلو نيت اكطواليزي هو 4524. هذا الشيء اللي غادي نجي نحط انايا، غادي نترجمو. العام الثاني كما قلت لكم في 2017 كان عندي الكومول هو 4524. غنمشي نشوف العام الثالث، ها هي 4524. بما ان هذه محصوره ما بين العام الثاني اللي هو 2017 والعام الثالث 2018. كنشوف العام الثالث شحال كان الكومول دي فلو نيت، كان 6752. غادي نجي نحط العام الثالث 6752. انا غنعاود نشرح لكم هاد DRCI باش تزيدوا تفهموا اكثر. انا قلت لكم اول حاجه راه كتحطوا بحال هكا نهار ليكزام، كتحطوا ليها بحال هكا، كتبينوا ليها هكا DRCI زعما الوقيته اللي غنرجع فيها الكابيتال داك الانفستيسمون انيسيال ديالي. كتقولوا لي شنو هو اصلا داك الانفستيسمون انيسيال، شحال عندك 5480. راه وريتكم فين كتبدوا هاد الانفستيسمون انيسيال. ومن بعد كتشوفوا هاد 5480 فين محصوره، شنو هما لي زاني اللي محصوره فيهم هاد 5480. غنلقاوها هنايا عندنا في هاد التمرين محصوره ما بين العام الثاني والعام الثالث. غادي نمشيو فين عندي انا 5480. هنا عندي 4524 وبقات لها كما قلت لكم شي بركه باش توصل 5480. دونك محصوره ما بين العام الثاني اللي هو 2017 ومحصوره ما بين العام الثالث اللي هو 2018. يعني في العام الثاني كانت عندي الكومول دي فلو 4524 غنحطها. ها العام الثاني 4524 والعام الثالث نحط الكومول اللي كان عندي 6850.
ونمشي نحسب الماط ديالي عادي، ونجبد دي ار سي اي، نجبد هذيك المده اللي كتسابق اللي خاصاني باش نريكوبيري داك لانفستيسمون انيسيال ديالي. الا ندير دي ار سي اي ناقص جوج على 3 ناقص جوج كتساوي كنبقى نعوض كندير ايكال من بعد ما تنحط هذه، يعني هي دي ار سي اي تنقسم منها هاد الجوج وكنقسمها على 3 ناقص هاد الجوج كتساوي هاد دي ار سي اي شحال عندي 5480 نحط 5480 ناقص هاد الجوج هاد لاني دو، هاد لاني دو شحال كان عندي فيها 4524 غنحط 4524 غنجي نكمل لاني 3 شحال كانت عندي 6752 غنحط 6752 ناقص لاني الثانيه 4524 نعاود نحطها. ودابا يبقى عادي دي مات غادي نلقى هاد اكس هذا اللي هو دي سي كيساوي هاد المونطون هذا زائد جوج، هاد ناقص جوج رديتها لهاد الجهه، 3 ناقص جوج راه واحد، دونك كتبقى لي دي ار سي اي كيساوي هاد المونطون هذا زائد جوج ناقص جوج قلتها هنايا رديتها لهنا باش نلقى اكس اللي هو دي ار سي اي كتساوي 2.429. شنو كتعني ليا 2.429؟ يعني هنايا هاد دو زون هاني لقيت شحال من عام غادي نرد هذيك الوقيته اللي غنرد فيها الانفستيسمون انيسيال، يعني خاصني عامين، صافي عامين وغادي نرد ديك اي زيرو غنرد 5480 اي 5 موا اي 4 جور. غتقول لي هاد دو زون لقيتيها من هاد المونطون هذا اللي خرج لك هنايا، هاد 5 موا و 4 جور منين جبتيهم؟ كيفاش حسبتيهم؟ كيفاش لقيتي لي موا و لي جور؟ امس ليكم الامور كانت عندي 2.429 هاد 2.429 نقص منها جوج عطاتني 0.429. انا نكتبها لكم هنايا باش تبقاو عاقلين عليها. 2.429 نقص منها جوج ديال دوك عامين اللي صافي انا عرفتو بلي كيخصني عامين باش نريكوبيري ديك لانفستيسمون انيسيال. هاني لقيتها من بعد شحال من موا قلت لكم غنشدو هاد 2.429 غنقسم منها هاد جوج هادي غتعطيني 0.429 غنضربها في 12 حيت عندي في العام كامل شحال من شهر؟ عندي 12 شهر، دونك 0.429 غنضربها في 12 غتعطيني 5.148. دونك هاد اللي قبل من الفاصله عطاتني 5، دونك عندي 5 موا. غنمشي نقلب على لي جور، هاد 5.148 غنقسم منها هاد 5 هادي ديال لي موا غتعطيني 0.184 غنضربها بشحال من نهار عندي هو 24 إلي إيكال 4.416 دونك 4 جور. داكشي باش كندير 2 ans et 5 mois et 4 jours. هذا هو le délai de récupération ديال l'investissement initial هو 2 ans et 5 mois et 4 jours. وبحال هكا غادي نكونوا سالينا الجواب على الكيسيون الثانيه اللي طالبين منا لي فلو فينانسيير و لافان و لي بي دي سي ا. دونك جاوبنا على هادشي كامل، وحنايا دابا عندنا 8 بوين خديناها غير في هاد لا كيسيون هادي، وكنا جاوبنا على لا كيسيون الاولى ديال طابلو دامورتيسمون على 3 بوين، دونك عندي 11 بوين. يعني انا نفاليدي دابا الموديول ديالي. الناس اللي بغاو غير فاليديو ب 10 11 غير بهاد لي دو كيسيون تقدروا تفاليديو، يعني غير طابلو دامورتيسمون و الطابلو ديال لي فلو فينانسيير و شوا د فينانسمون حتى من بعدو نهضروا عليه هذاك بوحدو من بعد ان شاء الله ونشرحوا لكم. دابا غادي نكونوا سالينا ليطاب الثانيه وعرفنا البروجي واش رونطابل او لا.
من خلال هاد لي كريتير. دونك هنايا راه بان لينا لو بروجي اللي راه رونطابل، خرجت لينا لا فون بوزيتيف، هادي كبر من لي بي كبر من واحد، دونك حتى هي دونك سي ان انديكاتور سي ديال رونطابيليتي. لقينا دي سي لقيناه كيتريكوبير لي داك الانفستيسمون انيسيال ديالي في 2 ans et 5 mois et 4 jours. ايوا هكا غادي نكونو سالينا وجاوبنا على كاع داكشي اللي مطلوب منا وسالينا لو شوا دانفستيسمون بالنسبه لهاد ليكزام 2015 2016. كتبقى لينا فيه غير لو شوا فينانسمون كيما قلت لكم حتى من بعد نديرها معكم. ونتمنى يكون هذا الشيء كتستافدوا منه وكيعجبكم. اللي ما فهم شي حاجه يخليها لي في كومونتير، واللي ما عجباتوش شي حاجه حتى هي يخليها لي في كومونتير. و ابونيفو بارطاجيو لو ماكس باش يستافدوا حتى خوتكم اخرين. وصافي هذا الشيء هذا ما كان. au revoir à la prochaine vidéo ان شاء الله.